شيماء. هو انت لسه ما خلصتيش الاكل؟ انا جعانه جدا على فكره. لا والله لسه ما خلص. وبعدين يا ستي ما انت سايباني اعمل الاكل لوحدي، تعالي ساعديني عشان نخلص، انا كمان جعانه والله. لا لا لا، انت عارفه ان انا ما ينفعش احط ايديا في الميه عشان المنوكير كده يعني. عشان المنوكير. ايه المشكله برضو؟ ما يبقى حطي غيره. ما ينفعش يا نورهان، يلا بقى علشان انا جعانه. طب ما انا تعبانه واقفه في المطبخ طول اليوم لوحدي يعني يا شيماء، وانتوا بتاكلوا على الجاهز وانتوا تقولي لي منوكير؟ خلاص انا هكلم عبد الغني ويجيب لي دليفري من بره، وبعدين هو كده كده بيسمع كلامي وبيحبني جدا، كل حاجه اقول له عليها بيجيبها لي. دليفري؟ طب والاكل اللي انا تعبانه فيه واقفه عليه من اول يوم ده؟ يبقى خليهولك انتي بقى، انا هاكل دليفري، اخويا حبيبي هيجيب لي. هو انتوا توقفوني عشان اعمل لكم كل حاجه وفي الاخر تقولي اخويا حبيبي هيجيب لي، صح؟ حبيبتي ده واجب عليكي تعملي كده، وبعدين انا اضيف واجب عليا لاخوكي اللي هو جوزي مش ليكي، وبعدين خلاص الضيف بقى. المفروض يبقى خفيف. خلاص بقى سيبيني عشان اكلم اخويا حبيبي يجيب لي دليفري ويجيب لي صينيه بسبوسه كده. بقول لك يا نورهان، شيماء اختي حبيبتي كانت عايزه منك شويه حاجات كده، والنبي انزلي معاها النهارده هاتي لها كل اللي نفسها فيه وكل اللي هي عايزاه، اوعي تخذليها، والنبي احسن دي طلبت مني وانا قلت اقول لك. يا عبد الغني، طب وحاجه البيت والحاجات اللي ورايا؟ انا ورايا حاجات قد كده، هسيبها واروح اتمشور مع اختك؟ خلاص يا حبيبتي ما تزعليش نفسك، لو انت شايفه نفسك مشغوله اوكي مفيش مشكله، بس عايزه اقول لك على حاجه، انا اللي قلت لعبد الغني اللي انا هفوت عليكي عشان تنزلي معايا واجيب شويه حاجات طب كده. معلش بس مين قالك انها مشغوله؟ هي ايه بتعزق في الفاعل يعني؟ ما هي قاعده في البيت، ايه المشكله يعني؟ بتعمل شويه حاجات في البيت وخلاص. بقول لك ايه، هتنزل معاكي يا حبيبتي ما تقلقيش، هو اللي انت عايزاه عينيا ليكي يا حبيبتي. ايه المشكله؟ هو انا في حد بيساعدني في شغل البيت ولا في الاكل اللي انت بتطلبه ولا في الترويق اللي انت بتبقى عايزه؟ طب ما تنزل انت مع اختك. لا معلش، انت اللي هتنزلي معاها، انتوا بنات زي بعض، وبعدين هي عايزاك انت وعايزاك تجيبي حاجات مهمه. المهم بس انا داخل جوه وانتوا اتفقوا مع بعض بقى، شوفوا هتنزلوا امتى ولا اي يوم ولا ايه دنيتكم، وابقوا انزلوا ما تقرفوناش بقى. يا عبد الغني، ايه يا حبيبي يا بابا؟ انا عايزك في موضوع مهم قوي. ايه يا حبيبي خير؟ اختك. اختي؟ مالها اختي؟ ناقصها فلوس؟ ناقصها حاجه؟ عايزه حاجه قول لي بس وانا اعمل لها كل اللي هي عايزاه، تحت امرها اي حاجه في الدنيا. ما انا عارف يا عبد الغني، ممكن تهدى بقى عشان افهمك. طب ما في ايه؟ ما انت قلقتني على اختي، مالها اختي في ايه؟ شايفك يعني لازق لاختك على طول وبتلبي لها طلباتها، وانا تحت امرك وانا بحبك وانت عينيا وانت روحي، إيه ونقعد هو فوق في إيه؟ انزلوا اقعدوا معايا. فين ان انت متجوز يا ابني؟ هو انت عايزني يعني اختي الوحيده اللي ماليش غيرها في الدنيا دي نوع عينيا، عايزني اعملها وحش يعني ولا ايه؟ مش فاهم يعني يا أنا ما بابا. قلتش كده، ما هي برضو مراتك الوحيده، انا ما قلتلكش هعمل اختك وحشه، مراتي بس هي مراتك كده. المفروض يا ابني فهمني، مراتك ليها نصيب فيك، تقعد معاها يعني تتكلم معاها كلام حلو، مش لازم كل حاجه تشيلها لمراتك، افهم بقى. عبد الغني ايه يا حبيبتي؟ بقول لك ايه رايك في الفستان ده؟ انا طلبته اونلاين. جميل جدا وهيبقى حلو قوي عليكي. طب ممكن بس تدفع لي حسابه؟ بس كده؟ هو ده اللي انت عايزاه؟ ده انا عينيا الاثنين ليكي يا حبيبتي. اقول لك على حاجه، اطلبي 2 اطلبي 3 اطلبي كل اللي انت عايزاه، شوفي ايه يا حبيبتي اللي ناقصك وانا عينيا الاثنين اجيب لك من عينيا دي قبل عينيا دي، ما أنا وانا عندي عارفة- غيرك. ما انا عارفه ان انا اختك وحبيبتك طبعا يا حبيبتي، وانا ليا غيرك؟ ده انت وبتجيب حبيبتي. لي كل حاجه. طبعا يا حبيبتي، عينيا الاثنين ليكي، شوفي انت عايزه ايه وانا عينيا الاثنين ليكي. شيماء، نعم يا بابا. خف على اخوك شويه في الطلبات. ايه يا بابا بس ما تسيبها تطلب اللي هي عايزاه. يا حبيبي بس هي زودتها شويه. ايه المشكله؟ ما تزودها اختي الصغيره وتطلب اللي هي عايزاه. هطلب انا من مين يا بابا يعني؟ ده اخويا وانت عارف انا الوحيده. أيوة، بس انت برضه ليك زوجه ليها طلبات. يا بابا ايه المشكله يعني؟ مراتي ما تطلب اللي هي عايزاه، وبعدين وانا يعني حبيبها من حاجه يا بابا؟ بيجيب لها كل حاجه يا انا بابا. خايف يعني طلبات اختك تطغى على طلبات مراتك. لا ما تخافش يا بابا، ما تقلقش، انا داخل جوه بقى بعد اذنكم. ترى ايه يا بابا؟ دي حاجه بسيطه يعني، وبعدين انا ليا مين غير عبد الغني حبيبي واخويا كل يوم. ونور عينيا. يا شيماء اسمعي بقى، كل يوم حاجه بسيطه حاجه بسيطه حاجه بسيطه، في الاخر هتبقى حاجه كبيسه، وده ممكن ياثر على علاقته بمراته. طب وانت ايه اللي مزعلك يا بابا؟ اطلب من مين يعني؟ يا ستي. ما انت عارف جوزي وعلى قده. يا ست ماشي، يجيب لك حاجه ويجيب لها حاجه، لكن كله ليكي. خلاص بقى يا بابا، هو شافه وعجبه وهيجيبهولي. ايه يا نورهان قاعده بتعملي ايه؟ بقول لك ايه يا عبد الغني، نعم. جبت الفستان لاختك؟ فستان ايه؟ انت عرفتي منين اصلا ان اختي بتجيب فستان يعني؟ والله سمعتكم بالصدفه وانا جايه اقعد معاكم. سمعتينا؟ قولي كده، هو انت كنت بتتصنطي علينا؟ والله انا قلت سمعتكم بالصدفه وانا جايه اقعد معاكم، ما قلتش ان انا كنت بتصنت. طيب يعني عايزه ايه دلوقتي يعني؟ مشكلتك ايه؟ مش فاهم انا يعني.
الفلوس دلوقتي حضرت ونزلت نطرت من السما. هو انا مش كنت بقالي شهر بتحايل عليك ان انا عايزه طقم ليا تقول لي اصل انا معيش فلوس؟ دلوقتي هاتي طقمين وثلاثه وادفعي يا عبد الغني. انا كده كده ما بتاخرش عليكي في حاجه، بس الظروف ما كانت مزنقه. لا بتتاخر، الدليل ان انت لو ما بتتاخرش الظروف اول ما بقت مزنقه معاك كنت جبت لي الطقم اللي انا عايزاه، لكن هي فجاه ما بقتش مزنقه اول ما هي طلبت الفستان. اختي يعني ايه المشكله لما اجيب لها؟ وانا مراتك، افهم بقى، هي اختك وانا لا مراتك. اله الا الله. غيبه الستات دي انا عارفها. لا هي مش غير الستات بس، انت بتفرق يا عبد الغني وده ظلم، وانا مش مسامحه في اللي انت بتعمله. بعد اذنك شوف حل في اللي انت بتعمله ده. هو ابوك واختك هيفضلوا قاعدين عندنا لحد امتى؟ هما مش عندهم شقه يقعدوا فيها؟ ايه هتطردي ابويا واختي كمان من البيت بتاعنا ولا ايه؟ ما قلتش اطردهم، بس رحت منظار وخفف، وانا عايزه اخد راحتي في بيتي. انا ما بقتش عارفه اخد راحتي، وبعدين فلوسك اللي انت بتجيبها كلها اللي المفروض لبيتك والاهل بيتك هنا ومراتك بقت بتروح على اختك. هي مش متجوزه ولا ايه؟ طيب وبعدين انت عايزه ايه يعني؟ عايزاك تشوف لك حل في الموضوع ده، لان انا مش موافقه بالموضوع ده اكتر من كده. اتصرف. اتصرف؟ انا مش قابله بيه. ماشي، انا هبقى اتصرف. حاضر انا هتصرف. مفيش ماشي، انا هبقى اتصرف. بعد اذنك بقول تقعد لك إيه؟ هنا تشوف حل في الموضوع ده. ماشي. عن اذنك. شيماء ما زهقتيش؟ عايزين نروح بيتنا بقى. لا يا بابا ولا هيزهقني يعني، انا قاعده عند اخويا. هو انا قاعده عند حد غريب؟ ايوه يا ستي، بس الوضع الطبيعي محدش بياخد راحته غير في بيته. ايوه بس بيت اخويا هو بيتي. يا ستي ما قلناش حاجه، بس ده راجل متجوز. طب وفيها ايه يا بابا يعني؟ وبعدين انا جوزي قال لي خليكي عند اخوكي اقعدي براحتي. يا ستي ماشي، بس في انه عايز يقعد مع مراته شويه وممكن يكون مكسوف مننا. لا ما بيتكسفش، ده انا بيحبني جدا على فكره. انا مش همشي لما يقول لي روحي. يا بنتي البني ادم تقيل واحنا كده تقال قوي. جرى ايه يا بابا؟ عايز تمشي مشي انت لوحدك، انا مش ماشيه، انا قاعده هنا قاعده يا بابا. لما ازهق هقول لك انا امشي. مفيش فايده فيك، مش هتتغيري ابدا. ليه بس يا بابا بتقول كده؟ قول كده، انا لسه قلت حاجه؟ اصل انت عارف ان انا بحب عبد الغني اخويا قوي، وانا ليا غيره؟ يا رب جيب العواقب سليمه يا رب. يا رب. ماما كويس ان انت جيتي. بقول لك ايه، تعالي بقى شوفي لك حل، شوفي لك صرف. انا خلاص مش قادره اتحمل اكتر من كده. اهدي بس تعالي. تعالي اتصرفي. ازيك يا حاجه؟ خطوه عزيزه، ازيك؟ السلام عليكم. ادخلي شويه كده جنب حماك. منوره يا ازي يا حاجه. ابوك؟ ازيك يا ده طنط نور. عامله ايه؟ ازيك يا حبيبتي؟ الحمد امال فين عبد الغني؟ ناديلي عبد الغني. يا عبد الغني. ايه يا حماتي؟ ايه ده؟ حماتي ازيك يا عبد الغني يا ابني؟ اخبارك ايه يا حماتي؟ عامله ايه؟ الحمد لله اخبارك ايه؟ طمنيني عليك. كويسه؟ كويسه الحمد لله يا عبد يا الغني. رب دايما بخير يا رب يا ماما. تشربي ايه يا حاجه؟ تشربي ايه؟ الله يخليك، انا مش جايه لا اكل ولا اشرب. في ايه يا ماما؟ بص يا خير؟ عبد الغني يا ابني، انا جايه لك في موضوع. ايه اتفضلي تحت امرك. بص يا ابني، انا لما اديتك بنتي اديتها لك وعارفه ان انت هتحافظ عليها. والله ربنا يعلم، الحمد لله انا بحافظ عليها وبصونها. لا لا ايه انت قصدك ايه؟ قصدي ان انت عامل تفرقه ما بينها وبين اختك على عيني وعلى راسي، لكن ان انت تفضل اختك على مراتك ده غلط يا ابني. ولا ايه يا عم الحاج؟ قصدك ايه يعني يا طنط؟ استني يا بقى. بنتي انا ما قصديش حاجه وحشه لا سمح الله، ان انت تفرق ما بين مراتك وبين اختك وتفضل اختك على مراتك ده غلط يا ابني. انت بتنشئ ما بينهم يعني بغيضه. والله يا حاجه كلامك مظبوط، وانا غلبت معاه ومعاها. يا ريتك تقولي لهم انت حاجه بقى. يا جماعه انا مش قصدي حاجه، يعني اصل دي اختي برضه الوحيده وانا بحبها وبخاف عليها. يا سيدي انا ما قلتش حاجه. مراتي برضه انا على عيني وعلى راسي، بس انا بحب لا اختي. انت عامل تفرقه، تحب اختك على عيني وعلى راسي. انا ما قلتش اي حاجه، لكن اللي انا شايفاه ان انت عامل تفرقه جامده ما بين مراتك وبين اختك. مفضل اختك على مراتك. طب يا نورهان، دلوقتي انت متضايقه من ايه يا نورهان؟ بس قولي لي وانا اعمل لك اللي انت عايزاه. والله انا قلت لك اللي انا متضايقه منه. انت مفرق ما بيني وما بين اختك وبتجيب لها كل حاجه وحارمني انا من الحاجات اللي انا محتاجاها. ده انا مراتك يا اخي. انا ما قلتش ان انت تاثر معاها، بس مش تاثر معايا وتحرمني انا عشان ترضي اختك. ده انت كل حاجه بتجيبها لاختك ومراتك دي محيها خالص. يا ماما ده من انا قعدت ذاكرة. شهر اتحايل عليه عايزه طقم، قعدت شهر بتحايل عليه. خلاص. اصل انا معيش فلوس. هي اول ما طلبت فستان قال لها هاتي بالاثنين والثلاثه وانا هدفع لك. خلاص بقى يا عبد الغني، لو قعدتي هنا مزعلاهم بصراحه بقى مزعلانه. لا بس يا نورهان، انا بكلم بس. اخويا مالكيش دعوه. بصي البرود يا ماما ده استفزاز. صلوا على يا النبي، بنتي صلوا على اهدي. النبي، صلوا على النبي، صلوا على عليه النبي. الصلاه والسلام. هو الغلطه من عندنا. انا شوف اختي انت وصلتهم لايه؟ انا مش عايزهم يتخانقوا، انا بالعكس انا يعني عايزهم المفروض ان هم يحبوا بعض.
وانا مش قصدي والله ان انا افرق ما بينهم وما بين بعض، بس انا عشان اختي غاليه عندي وهي الوحيده، فيعني معاملتها معايا من زمان كانت كده. وهي ليها بيت يمكن- جوزها تقدر تقعد فيه بعد اذنك يا عبد الغني، وانا عايزه اقعد برضه في بيت جوزي وبراحتي خلاص وفي يا بيتي. نورهان، خلاص يا نورهان، يمكن انت انا جيت يا عليها شويه، بس جيت على نورهان شويه وانا مش قصدي، وابويا يمكن لفت نظري للموضوع ده، بس انا يعني ما كنتش واخد بالي برضو. معلش يا حاج، انا بعتذر لك وبعتذر لها، حقك عليا. اختي برضو ليها بيتها وليها جوزها يجيبوا لها، وانا برضو اجيب لها وكل حاجه، بس المفروض ان انا برضو يعني ما اجيش على مراتي كده. خلاص ايوه حقك يا عليا ابني، بس يا وتعلمي. عدل، انا ما قلتش حاجه. اختك والله لها حق عليك، ومراتك برضو لها حق عليك. حقك عليا يا نورهان، وانا هعمل لك اللي انت عايزاه كله، وما تزعليش خلاص من يا اي نورهان، حاجه. المسامح وبس كريم. مش عايزك تزعلي من اختي، لان اختي ملهاش ذنب والله، انا اللي بعملها كده وهي متعوده مني على كده. يعني لو الغلطه هتبقى غلطه عندي انا مش عندها هي، انت بلغت فانا مش عايزك في تزعلي الموضوع. منها هي. يا عبد الغني اعمل صفحه جديده بقى مع مراتك وبعدين انا حاسه ان انا زودتها شويه كمان، حقك عليا يا نور. معلش يا نورهان. خلاص بقى صوفيا لبن. خلاص انت بس ما تزعليش يا حاجه، مجيتك عندنا بالدنيا، وانا ما لا بحبش ان يا انا ابني ولا ازعلك. حاجه، انا بس عايزاك تعيش خليها وانت تبقى متراضيه بس وما تبقاش زعلانه. خلاص يا خدتينا في نورهان. دوكه ايه؟ تشربي سحلب. لا يا بابا احنا هنتغدى قبل ما نمشي. طب قومي نجر انت بقى، حضري كل حاجه، ها، عشان الست الاميره دي. ربنا يخليك. 1 2 3 4 سحلب يلا. يا رب تكون الرسالة وصلت. وغلط ان الزوج يفضل اخته على مراته، اخته على عيننا وعلى راسها، ملوش بركة اللي هي برضو، لان ده اخوها، ولكن برضو مراته ما يصحش ان هو يحطها كده ويركنها على الرف صح. او يصدمها. صح. وكل حاجة اخته انت اخته. كنت مظلومه قوي انت في الفيديو ده يعني. حرقت دمي آه. فعلا. فنسيتك صح؟ انا عايزه اقول حاجه، هو ده في الطبيعي بيحصل فعلا. انا شفت نماذج كده، ده بجد ده انا في شفت الطبيعي نماذج كده بيحصل قدامي. فعلا، ده حقيقي والله. لا لا بس انت مستفزه قوي شكله صح. جه على الجرح وداس. انت مستفزه على قوي. الجرح وداس على البنت كانت الكل. ايه بتتقهر يا عيني، ايه اللي انت عملتي فيها ده؟ يا رب تكون طبعاً. الرسالة وصلت، وعايزين يبقى فيه سلام كده وحب بين الموضوع الأسر. كله يا جماعه والله تمثيل، عشان محدش يزعل من حد فيهم يعني. واحنا بنوصل رساله، ويا رب تكون الرساله وصلت والفيديو يكون عجبكم، واستنونا بقى في الفيديوهات اللي جايه.